يا الله لمن حمده ربنا سمع الله لمن حمده بخصوص هذه الاعداد ليست كبيره، بخصوص الاخبار المتضاربه. الاخبار المتضاربه: يمنعونكم لا يمنعونكم، يدخلونكم لا يدخلونكم، يعيدوكم الى المنازل لا يعيدوكم، لا الى اخره. هذه الاخبار المتضاربه هي التي جعلت اخواننا يتضاربون في المجيء الى الاقصى. هل نذهب ام لا نذهب؟ هل نذهب ام لا نذهب؟ وان شاء الله ان شاء الله في الايام المقبله، وهو من يوم وغد ان شاء الله، يكون الوفود والتوافد الى المسجد الاقصى بشكل زي ما يكون منتظم وبشكل جيد باذن العزيز الجبار. فكيف كان